ونبدأ. نور العسكري. نور الدين اسماعيل حاتم، 1992، ديالى، بيدرز. أين كنت يا وحدة؟ ديوانية، وجه الديوانية. وجه الديوانية. شنو أنت يعني بالجيش، شنو، شرطة، جيش؟ جيش، مقاتل. مقاتل؟ بيا فوج؟ وجه الديوانية. شو يسموكم انتم؟ فرقة ذهبية. فرقة ذهبية، هاي شنو الفرقة الذهبية؟ فرقة يعني عسكرية. فرقة عسكرية خاصة يعني؟ خاصة. اللي بعده. حمزة محمد علي، مواليد 1991، بغداد المنصور للصالح. يا مكان؟ فوج البصرة، بالبصرة. فوج البصرة. يا فرقة أنت؟ يسموك؟ فرقة ذهبية. فرقة ذهبية أيضا؟ نعم. بعده. علي رحيم مسعد. نعم. فوج البصرة. فوج البصرة أيضا؟ نعم. كد مواليدك؟ مواليد 90. محل سكنك؟ بغداد الكرادة. الكرادة. وين تداوم؟ بالبصرة. البصرة، شو اسم الوحدة مالتك تداوم بيها شنو؟ مقر القيادة. مقر القيادة. يا فرقة يسمونكم انتم؟ هي ذهبية. يا فرقة؟ الذهبية. الفرقة الذهبية. ايش تعمل، شنو عمل الفرقة الذهبية؟ هي قيادة مقر يعني. لمن تابع اتصال مباشر بمن؟ بالمسؤول فاضل. فاضل؟ فاضل يشتغل. لواء فاضل؟ يشتغل. هذا اتصال بالمالكي مباشر؟ ما ادري فيه، قد انا ادري بلواء فاضل يعني اتصال. هي الفرقة الذهبية يعني خاصة بالحكومة يعني. نعم، اللي بعده اسمك؟ حيدر زيدان عبد. حيدر زيدان عبد. من اهالي ميسان. الميسان. الفوج فوج الديوانية. نعم. يا فرقة يسموكم انتم؟ الفرقة الذهبية، فرقة خاصة عسكرية. فرقة خاصة. شو وقت حولوكم جمعوا الافواج وحدوها وجابوها اتجاه الانبار، شو وقت ايش صار لكم؟ كان احنا صار لنا تقريبا 5 ايام. 5 ايام؟ 5 ايام. وين كان مكان تجمعكم يعني؟ مطار بغداد. مطار بغداد؟ صحيح. وبعدين الى اين ارسلوكم؟ الى الانبار. الى الانبار، شنو الهدف ارسلوكم الى الانبار؟ لقتال اهل السنة.